باش يوجدوا الباك بلس 2 ديالهم. المهم هاد الحاجه اللي بغيت نوضح ليها لكم. يا ربي يا ربي ما نبقاش نضحك يا ربي. الضحك هادي يخرج عليا. لا فاليديتي ديال لا فاليديتي السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. 10 اواخر رمضان مباركه ان شاء الله، بالهنا ومغفره الذنوب وبالنجاح ان شاء الله. الناس اللي مقبلين على البكالوريا ما تستريساوش، ما هو غير امتحان. الو هاد لا فيديو درتها بالنسبه للناس ديال الباك اللي مازال حايرين اشنو يديروا من بعد ما يشدوا البكالوريا ديالهم واينا ايكول غادي يدخلوا لها. الو بويسكو انا كنت في لي كلاس بريباراتوار قلت علاش لا نشرح لكم اشنو هي بعدا لي كلاس بريبا، اشنو هو البروغرام اللي كيتقرا فيها، اشنو كاع كديروا في دوك لي 2 ans، شنو هما لي زيكول اللي تقدروا تدخلوا لهم ابري هاد لي 2 ans. دونك نبداو باول بوين اللي تري اسونسيال اللي خصكم تفهموه بعدا في هاد لا فيديو، واللي هو الوغ بعدا في الاول خصكم تعرفوا هاد لي كلاس بريباراتوار او غروند زيكول كونسيرن لي ستوديون ولا لي زيليف اللي يلاه داو البكالوريا ديالهم وباغيين يتقيدوا فيهم. Ce sont des classes préparatoires qui demandent un programme très approfondi في 2 ans. يعني لدرجة أنه يقدر un programme ديال 3 ans ولا 4 ans تقراه seulement في 2 ans. دونك هاد لي كلاس بريباراتوار يقدروا سوا يكونوا في 2 ans سوا في 3 ans على حسب tes capacités و ton travail و ta résistance اللي غادي نهضروا عليها من بعد. دونك لا دوزيام كيسيون اللي غادي نجاوبوا عليها في هاد لا فيديو اللي هي بزاف لي ستوديون اللي كيسولوا علاش انا غادي ندخل لهاد البريبا، علاش انا غادي ناخذ ان ريسك، شنو هي لا فالور اجوتي اللي غادي تزاد لي الا قريت فيها. الو باش نوضح لكم واحد الحاجه ضروريه اللي خصها تكون عندكم قبل ما تدخلوا لهاد البريبا، انكم ضروري تكونوا تري موتيفي، لانه داكشي اللي غادي يستناكم من بعد في دوك لي 2 ans ماشي ساهل. كيطلب بزاف الخدمه وبزاف لا بريباراسيون، دونك خصكم تكونوا تري موتيفي باش انكم ما تلاشيوش في الطريق ديالكم. ثاني حاجه خصها تكون عندكم واللي هي لو سونس دورغانيزاسيون. الا كنتو مال اورغانيزي راكم غادي تلقاو صعوبات كبيره في الخدمه ديالكم في القرايه ديالكم. علاش؟ لانه هاد السيستم ديال لي كلاس بريباراتوار دومون ترو دورغانيزاسيون. خصك تكون بزاف اورغانيزي، خصك دير ان بلانينغ باش ما تلفش. وثالث حاجه واللي هي بديهيه، كتكون واحد لا كومبيتيسيون فيرونس انتر لي ستوديون سورتو في لا بروميير اني. علاش؟ لحقاش شاكان دو فو كيحاول انه يوصل للبروف كي لي تري كابابل انه يدوز من بروميير اني لدوزيام اني، باسكو كيما كتعرفوا في لا بروميير اني ما كاينش ان اكزامان فينال اللي غادي يحسم شكون اللي غادي ينجح وشكون اللي غادي يخسر. راه سا ديبون على لا بارتيسيباسيون ديالكم، على حساب فوتر ترافاي اللي كديروه في داك العام كله. وفي التالي كيكون بيان سور ان كونساي دو كلاس اللي كيشهدوا فيه كاع لي بروف على كل واحد فيكم اشنو درتو كاع في داك العام، واش فوزافي بروغريسي، واش كتحضروا، واش. المهم هادو نصائح غادي من بعد نقولهم لكم. الوغ علاش غادي تدخلوا لهاد البريبا، يعني اشنو هي لا فالور اجوتي اللي تقدر تزاد لكم زعما اللي غادي تقدروا
تشانجا ولا votre personnalité تشانجا بها. دونك première chose واللي هي لو سونس كوليكتيف، يعني غادي تكريا لكم واحد ليسبري ديكيب اللي نقدر نقول لكم كل واحد كيدخل لي كلاس بريباراتوار كيتبدل. علاش؟ من ناحيه انه كتشوف شي واحد ناض كيخدم، حتى انت اوتوماتيكمون غادي تموتيفا وغادي تنوض تخدم بالسيف عليك واخا غادي تكون فانيه، لانه بزاف الناس اللي كانوا ما كيديروا والو قبل البريبا، اللي كانوا ما نعرف ماشي نقول مسالين ولكن معكازين، يعني واخا يكونوا مجهدين في القرايه ولكن معكازين. الوغ كو لا بريبا البريبا راه كتروديكم بالدارجه ديالنا. عاوتاني فاش كتكونوا مجموعين في لانترنا، بعدا سورتو في لانترنا فاش كتكونوا مجموعين واحد كيعاون الاخر، يعني واحد الا ما فهمش شي حاجه الاخر كيعاونو، اي زعما هكا كتمشى في لي دو زون كاملين، كتعاونوا بيناتكم بزاف، والحاجه اللي خصاتو هذا كيعاونوا الاخر. الوغ لا دوزيام شوز واللي هي لادابتابيليتي، كتولي تري ادابتابل في الساعه كتماشى مع لونطوراج ديالك، في الساعه كتماشى مع القرايه، في الساعه غادي توالفوا، لانه سي ان سيستيم ماشي صعيب بزاف، سي با د لا مير ا بوار، دونك اي واحد يقدر عليه، يعني غير باش ما تخافوش، لانه بزاف الناس اللي كيسحب لهم بريبار شي حاجه صعيبه بزاف. نو راه فريمون لو كونترير، راه تخدم توصل. هذه هي العباره اللي نقدر نوصلها لكم. troisième chose واللي هي لو غو دو تشالنج. ديجا انك دخلت لهاد الباركور ولا هاد لو شومان ديال البريبا راه ديجا با مال، راك خديت ان ريسك، خديت ان تشالنج بالنسبه ليك، تحديت راسك وقلت انا غادي نوصل لو بوت ديالي باردون. يعني اللي عنده بوت راه غادي يوصل له، يعني ايا كان الظروف. المهم هادشي نقدر نقول لكم، وغادي تولي تري باسيون، لانه فاش غادي تشوف ديك لا سورشارج ولا داك ترو دو طرافاي عندك كتولي ترو باسيون، يعني كتقول على قبل هاد لي دو زون، على قبل النتيجه اللي انا كنستناها ابري هاد لي دو زون، انا غادي نصبر على انني نوصل داكشي اللي راني باغي. عاوتاني لا كاتريام شوز باردون اللي نقدر نقول لكم بانها مزيانه في هذا البريبا، بان لي كلاس بريباراتوار كيفتحوا افاق كبيره بزاف فريمون، يعني انا دو مون اكسبيريونس كيفتحوا افاق كبيره بزاف، يعني تقدر تانتيغري اي ايكول بغيتها على حسب لا برونش بيان سور ديالك. كاين اوسي بليزيور كونكور اللي تقدر دوزهم على حسب تا كاباسيتي، على حسب لو بوت، ولا على حسب ليكول اللي انت اصلا باغي تدخل ليها. وحاجه اخرى اللي نقدر نقول لكم، كاين واحد الجو ديال القرايه فيها انكرويابل، يعني اللي غادي يساعدكم بزاف انكم تكملوا وانكم زعما ما تلاشيوش، وسورتو ما تلاشيوش، لانه البريبا دارت باش تكملوا فيها وتحداو راسكم، لانه البريبا ايغال تحدي لراسكم بعدا، لانه بزاف الناس اللي كيقولوا لا انا ما نقدر لهاش. علاش ما تقدر لهاش؟ ياك عندك لو بوتونسيال، ياك كتخدم مزيان، علاش ما تقدر لهاش؟ ماذا انك كتخدم وعندك ان بوت وباغي توصل لشي حاجه وباغي تانتيغري واحد ليكول، علاش لا؟ راه الناس الاخرين اللي دازوا من هاد البريبا واللي نجحوا راه يعني ما مختلفين عليك بوالو، راه عندهم عقل وحتى انت عندك عقل. دونك هادشي اللي نقدر نوصل لكم من هاد لا بارتي. الوغ لا ترويزيام كيسيون اللي حتى هي كتطرح بزاف اللي نقدروا نجاوبوا عليها دابا، واللي هي الوغ لا فاز دادميسيون. كما كتعرفوا الناس ديال البكالوريا هما اللي يقدروا يدخلوا لهاد لي كلاس بريباراتوار، كنت سيانتيفيك او ليترير او ايكونوميك غادي تدخل لها، وكيقبلوا الناس لي زيليف اللي مزيانين في القرايه ديالهم،
هما اللي كي زعما يحطوهم او بروميي وابري كيشوفوا الا كان لي زيليف شويه كيهبطوا السوي ديالهم على حسب دونك كل بروموسيون وكيفاش دايره. والحاجه اللي نبغي نشرحها لكم اللي بزاف منكم اللي ما عارفينهاش واللي هي لي كلاس بريباراتوار ما كتعطيش ان ديبلوم ابري لي 2 ans يعني باك بلس 2 ما كاينش ان ديبلوم. الحاجه اللي نقدر نقول لكم انها ان ريسك اللي كتخلي بزاف منكم يخافوا انهم يدخلوا لي كلاس بريباراتوار alors que c'est faux. راه كتعطي دي زيكيفالونس كتبريباريك دي كونكور اللي يضمنوا ليك انك تدخل دي غراند زيكول سوا دو ماناجمنت مهم بزاف لي زيكول على حساب فوتر برانش بيان سور. هادشي اللي نقدر نقول لكم في لادميسيون و باي ذا واي راه البورتاي راه تفتح للناس اللي باغيين يتسجلوا في لي كلاس بريباراتوار جو بونس لو 27 ماي. المهم غادي نحط لكم لو لين ديال البورتاي cpge.ac.ma في لا بار دانفو باش تدخلوا وغادي تلقاوها في لاباج لا اون راه تما واحد لو بوطون وتدخلوا ديروا الانسكريبسيون ديالكم وغادي يعطيوكم كيلكو دوكيومون اللي خاصكم تديوهم معاكم باش تسجلوا في السونتر ديالكم. الوغ لا كاتريام كيسيون اللي خصنا نجاوبوا عليها في هاد لا فيديو اللي هي القضيه ديال البروغرام اللي حتى هي كتطرح بزاف وغادي نهضر لكم على لا برانش ديالي لانه ما نقدرش نهضر على كاع لي فيليير حيت ما بغيتش نعطيكم شي انفورماسيون اللي تقدر تكون غلطه بيسكو انا الشيء اللي عارفه هو لا برانش ديالي والبروغرام ديالها ما عارفاش لي بروغرام الاخرين. الوغ انا كنت ديت الباك ديالي اون سونس دو جيستيون كونطابل وانا دابا ايكونومي اي كوميرس اوبسيون تكنولوجيك. دونك اللي نقدر نقول لكم انه البروغرام اللي كنتو ماشي البروغرام لي ماتيير اللي كنتو كتقراهم في السيزيام اني في الباك غادي توليو تقراهم اوسي في البريبا. غير هو لو بروغرام يعني كتبديو من الزيرو كما كنقولوا كتوليو تقراو زعما بحال مثلا في لا كونطابيليتي كتوليو تقراو لا كونطا جينيرال من دي الديبي يعني كتبداو داكشي بحال نقولوا من السيزيام اني وانتوما غاديين. بون ما غاديش ندخل لكم في التفاصيل ديال البروغرام ديال لي ماتيير باش ما نكثرش عليكم في هذا الفيديو والا بغيتوا شي حاجه من بعد نقدر نقولها لكم ونقدر نزيد نشرحها لكم. الوغ بزاف لي ستوديون اللي كيقولوا بانه لي كلاس بريبا و لو ان سي جي ولا او اس تي راهم نفس الحاجه ولكن انا كنقول لكم بانه ماشي نفس الحاجه ميم سي لو اس تي و لي كلاس بريبا بجوجهم فيهم 2 ans ويمكن لو اس تي تقدر تعطيكم ان ديبلوم الوغ كو لي كلاس بريبا كما قلت لكم ما تقدرش تعطيكم ان ديبلوم مي كتفتح لك مجالات لدوطخ زيكول. مي كنقول لكم بانه لو بروغرام ديال لي كلاس بريبا ماشي هو ديال لي زوطخ زيكول ماشي هو ولكن شي حاجه زايده في لي كلاس بريبا. لو سيستيم ديالها ماشي هو ديال لو ان سي جي و ديال لو اس تي. الوغ واحد الحاجه اللي زايده اوسي في لي كلاس بريبا واللي هي ليكول. انا اللي نكتبها لكم هنايا باش تعرفوا اشنو هي. بون ليكول اللي هما بحال ان اونتروتيان كيديروه لي بروف ماشي ان اونتروتيان ولكن بحال évaluation ديال لي كومبيتونس و لي كونيسونس ديال شاك étudiant كي يسيو انهم يبريباريوكم لي كونكور لي زورو ديال لي كونكور اللي تفوتوهم ابري هاد لي 2 ans. دونك هاد ليكول كيعاونوكم بزاف تقدروا يعني تقدروا تسولوا لي بروف بوندون ليكول داكشي اللي ما فهمتوهش في الكور شي حاجه ما عرفت شي حاجه كنتو بحثتوا عليها في داركم ولا في الشومبره ديالكم وما فهمتوهاش تقدروا تسولوه في ليكول. الوغ هاد ليكول كيكونوا سو فورم دي جروب لي جروب ما كيديباسيوش 3 بيرسون كيكون ان امبلوا ديال هاد
écoles ديال هاد لي جروب اللي كيورغانيزي هادشي وكيكون عندكم ابروبري 2 كول بار سيمين يعني في لي ماتيير اللي اوبليغاتوار بحال لي مات كونتا ايكونومي كولتور جينيرال و l'anglais traduction هادو كيكونوا فيهم ليكول. الوغ باش نقول لكم هاد ليكول حاولوا تستافدوا منهم بزاف وحاولوا انكم تسولوا لي بروف على اي حاجه جاتكم في بالكم يعني ماشي اي حاجه جاتكم في بالكم اللي بيت اللي اي واحد يقدر يجاوب عليها. بيان سور غادي تكون شي حاجه اللي ما فهمتوهاش في الكور ولا شي اكزرسيس ما عرفتوش تخرجوه وغادي يخرجوا معاكم في هذيك الساعه. المهم كتكون عندكم جينيرالمون 1 اور معاه. سولوا على اي حاجه ما فهمتوهاش. المهم حاولوا تبحثوا اوسي في داركم ولا في الشومبر ديالكم. حاولوا تبحثوا على شي حوايج وحاولوا انكم تسولوا البروف لانه البروف ما غاديش يعطيك كلشي في الكور ما غاديش يعطيك كلشي راه كيعطيك غير واحد النسبه ديال 10% ولا والباقي كيرجع لك ليه كيرجع لو طرافاي ديالك في الدار ديالكم. المهم كيرجع لو طرافاي بيرسونيل ديالك. دونك هادشي اللي نقدر ننصحكم به. و لا 5e كيسيون اللي غادي نجاوبوا عليها alors concernant la validation des études ديالكم في هاد لي 2 ans غادي نبداو بعدا بلا بروميير اني. كما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو que le passage من première année ل deuxième année ça dépend على les contrôles continus ديالكم اللي هما les DS و les avis ديال les profs. alors كيكون واحد الكونساي دو كلاس في التالي ديال العام كيتجمعوا فيه لي بروفيسور كيعطيو لي زافي ديالهم على شاك اتيديون واش il a travaillé bien في هذا العام واش il a fait des efforts quand même il participe beaucoup il ne s'absente pas يعني حتى لابسونس راه كتلعب دور راه بزاف الناس كيضروا بالابسونس ديالهم وكتقدر تخرج عليهم. دونك وحتى واش قدرتوا انكم تطوروا من راسكم في هذا العام واش vous avez une progression. دونك واللي نقدر نقول لكم بانه في البروميير اني راه ما تقدروش تغدوبليو لانه الا شافك البروف ما في يدك والو ما درت حتى ايفور في داك العام ما حاولتش انك ميم با ما نعرف ميم با دير شي ايفور ولا تجي تحضر الكور ولا المهم بزاف الحوايج راك tu vas être sanctionné ويقدروا يخرجوك وما تقدرش تغدوبلي البروميير اني ديالك. تمشي بروميير اني لا فاك دونك غادي تصدق نضيع العام ديالك. دوكو علاش كنقول لكم ميم سي داكشي اللي عطاكم ربي لانه كاين بزاف الناس اللي كيقول لك انا هادشي اللي عطاني ربي ما نقدرش نزيد ندير ايفور اكثر ولكن ميم سي دير ان بتي ايفور بين البروف ديالك راك باغي تقرا لانه كاين دي زيليف اللي ميم سي ما عندهمش دي كاباسيتي بزاف ولكن حاولوا انهم يقنعوا البروف ولدرجه انه راهم نجحوا من بروميير اني لدوزيام اني. الوغ بور لا دوزيام اني كاين دي كونكور اللي تقدروا تفوتوهم على حسب الرغبه ديالكم في شي ايكول ولا مهم. كاين اللي كيدوز ان كونكور كاين اللي كيدوزهم كاملين على حسب كل واحد و لي كاباسيتي ديالو. و الا بغيتوني انني نهضر على لي كونكور اللي انا بعدا بيرسونيلمون دوزتهم هذا العام نقدر نهضر عليهم في شي فيديو جاي ان شاء الله. قولوها لي في لي كومونتير والحاجه اللي بغيتوها سولوني وانا نجاوبكم ونعطيكم لافي ديالي على شاك كونكور وكيفاش بريباريت لشاك كونكور. Donc, ndozo la question suivante. Alors, وصلنا للحاجة اللي كيحسفوا لها بزاف لي زيتوديون واللي هي لو ريتم دو طرافاي. بزاف كيسولوا واش القرايه في البريبا صعيبه واش غادي نعيا بيسكو البروغرام شارجي ولا المهم غادي نجاوب على كاع فو كيسيون. C'est vrai,
le programme il est un peu chargé. كتقراو من 8h à midi et de 14h à 18h السيمانه كلها من الاثنين حتى الجمعه. ابار الجمعه كتقراو جوست لا ماتيني. والسبت كاين دي بروف اللي كيديروا فيه لي دي اس اللي هما لي كونترول كونتينيو عندكم. كاين اللي كيدير في نهار السبت، كاين اللي كيفضل انه يدير في لا سيونس ديالو على حسب كل بروف وكي داير. دونك les classes préparatoires exigent un rythme soutenu, une préparation très profonde ديال les concours ou beaucoup de travail personnel. هادشي اللي نقدر نقول لكم beaucoup de travail personnel. علاش؟ لانه البروف ما غاديش يقدر يعطي كل شيء في الكور في لا سيونس ديالو، راه ما يمكنش، لانه ديجا الوقت ما كيقدش وواحد كيسول من هنا واحد كيسول من هنا، راه ما يقدرش المهم بحرا يكمل لك الكور وصافي، راه ما غاديش يزيدك شي حاجه اكثر من البروغرام. دوكو كيطلب منكم انكم ديروا ان ايفور بيرسونيل في الدار ديالكم ولا في لا شامبر ديالكم في لانترنا، ديروا ان ايفور، بحثوا على حوايج جديده، مهم بحثوا على دي كونسيبت جداد، دي تيرم جداد، مهم على حسب نتوما ولورغانيزاسيون ديالكم ولو طرافاي ديالكم. Donc il faut savoir aussi s'organiser. كما قلت لكم في الاول راه لورغانيزاسيون مهمه، راه الا لاحظتوا حتى في فوتر في كوتيديان الا بنادم ما كانش اورغانيزي راه كيتلف، ما كيعرف ما يدير. دونك حاولوا ديروا ان بلان دو طرافاي ديالكم باش تعرفوا اشنو غادي تخدموا درك واشنو غادي تخدموا غدا، اشنو غادي ديروا، اشنو غادي تبريباريو، فهمتوني؟ باش كوم سا لو طون ما يمشي لكمش وتكونوا بيان اورغانيزي، لانه الواحد الا كان اورغانيزي راه غادي يعرف يخدم وغادي يعرف يتبع داكشي اللي راه باغيه. الحاجه اللي ننصحكم بها اوسي خاصكم تلقاو دي ميثود كي فون vous aider et qui vont faciliter pour vous la tâche. سواء في لا في اكتيف ولا في لا في بروفيسيونيل، هادشي غادي يعاونكم بزاف في البريباراسيون ديالكم. وحاولوا انكم تلقاو دي ميثود دو بريباراسيون هكا، بحثوا مزيان، يعني ماشي تقتصروا على داكشي اللي في عقلكم. والحاجه الاخيره اللي ننصح بها كل شيء، يعني ميم سي كاينه واحد لا بريسيون في السيستم ديال البريبا، خاصكم ضروري تخلقوا لراسكم ان مومون دو ديتونت. حاولوا ترفهوا على راسكم بشي حاجه، مهم ما تبقاوش محصورين غير في القرايه لانه فريمون غادي تجيكم يمكن شي ديبرسيون ولا الله يحفظ، ولكن يعني ماشي ديبرسيون، ولكن تقدروا ديغوتاو تلاشيو القرايه ديالكم وتكرهوا وتقولوا صافي انا ما بغيتش نكمل لانه بزاف طاحوا في هذا الموقف وما قدروش يكملوا البريبا. دوكو انا كنصح اي واحد ما تبقاوش غير القرايه، راه ما كايناش غير القرايه كمان، خلقوا لراسكم شي حاجه ديال الترفيه، مهم رفهوا على نفسكم بشي حاجه اللي نتوما باغيينها ولا شي حاجه كتبغيوها، شي اكتيفيتي كتبغيوها، ما تبقاوش منحصرين في القرايه. وغيان نطيش راكو ان شاء الله غادي تقدوا على البريبا وان شاء الله يكون غير الخير. وبهذا غادي نكملوا هاد لا فيديو، والحاجه اللي بغيتوها تقدروا تقولوها لي في لي كومونتير، نقدر ندير لكم اون فيديو اخرى نقدر نشرح لكم اي حاجه بغيتوها واي حاجه مازال ما فهمتوها تقدروا تسولوني، وان شاء الله يكون غير الخير. وبون كوراج للناس اللي عندهم الباك، وما تستريساوش، راه غير امتحان هذا، راه اش تنقول لكم الامتحان ديال الباك راه والو بالنسبه لداكشي اللي غادي يجي من بعد، راه فريمون والو. دونك حاولوا تاخذوها بحال شي لعبه، ماشي لعبه ولكن راني عارفاتكم نتوما غادي تقولوا حسنا قالت خذوها بحال شي لعبه صافي جماعه طويل ما غاديش نخدم، نو خدموا ولكن ما تستريساوش وصافي، لا باسكو ستريس راه كيخرج على بنادم وباقي لكم الطريق طويله وان شاء الله يكون غير الخير. وهذا نكونوا كملنا لا فيديو ديالنا. شكرا بزاف لانكم خديتوا من وقتكم باش تسمعوا هاد النصائح، وبغيتوا اي حاجه
حاجه مرحبا. شكرا بزاف و اتري بيانتو.